السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اش راكم خواتي خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا رب العالمين. والمقطع تاع اليوم يلقاكم في احسن الاحوال بمناسبة اقتراب يعني موعد الاختبارات. حبيبتي انا انصحكم انه مش يوميا راح تحطوا يعني ولا تحضروا سلطة الفواكه لولادكم، ولكن خلوها يعني غير كان نهار بنهار، لانه الفواكه كما تعرفوا تمد طاقة وفيها فوائد يعني للطفل، وتساعده ايضا على التركيز. من المستحسن نحضروها لولادنا بمناسبة الاختبارات، وماشي شرط حبيباتي نحضروا كما يقولوا ولا نديروها بانواع كثيرة من الفواكه. نقدروا بحبه تفاح، حبه بنان، ولا حبه شينا، نقطعوهم هكذا ونفرحوا وليداتنا هكذا، ويزيد عندهم التركيز. هكا حبيباتي، الى الملتقى ان شاء الله. الفيديو راح نحطه قريبا في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.